Hola a todos, bienvenidos en mi canal. أجي تعلم الدارجة المغربية. Bienvenidos para aprender darija marroquí. درس اليوم عبارات يومية بالدارجة المغربية. Frases diarias en darija marroquí. ترجمة الإسبانية. Traducidas al español. نبداو على بركة الله. Decimos en darija ما تكميش هنا. Significa no fumes aquí. ما تضحكش عليا. No te burles de mí. فهمتك مزيان. Te entiendo bien. الأمور دايزة. Las cosas pasan. فكر في داكشي جوج مرات. Piénsalo dos veces. مدة طويلة ما شفتك. Mucho tiempo sin verte. كيفاش عرفته؟ Cómo lo sabes؟ قريب غنكون معاك. Pronto estaré contigo. ما عنديش الگانا ديال الهضرة. No tengo ganas de hablar. Decimos en norte de Marruecos گانا. ما عنديش الگانا ديال الهضرة. No tengo ganas de hablar. ما تكميش هنا، ما تضحكش عليا، فهمتك مزيان، الامور دايزه، فكر في داكشي جوج مرات. مدة طويلة ما شفتك. كيفاش عرفته؟ قريب غنكون معاك. ما عنديش گانا ديال الهضرة. خليني نهضر. Déjame hablar. ماشي شي حاجة كبيرة. No es gran cosa. اجي موراه. Ve por ello. ما تضحكش. No te rías. كنهضر معاك نيشان. Lo digo en serio. ما جبرتوشي. No lo encuentro. تهلا فيه. Encárgate de eso. خليني نهضر. ماشي شي حاجة كبيرة. اجي موراه. ما تضحكش. كنهضر معاك نيشان. ما جبرتوشي. تهلا فيه. توحشتك بزاف. Te echo mucho de menos. توحشتك بزاف. Te echo mucho de menos. كيعجبني نهضر معاك. Me gusta hablar contigo. ما بغيت نعرف حتى شي حاجة. No quiero saber nada. فين بغيتي تمشي؟ A dónde quieres ir؟ شنو بغيتي تاكل؟ ¿Qué quieres comer؟ ما نزيدش نهضر كتر. No voy a hablar más. ما عندي ما نخسر. No tengo nada de perder. توحشتك بزاف. كيعجبني نهضر معاك. ما بغيتش نعرف حتى شي حاجة. فين بغيتي تمشي؟ شنو بغيتي تاكل؟ ما نزيدش نهضر كتر. ما عندي ما نخسر. ما عندي ما نخسر significa no tengo nada de perder. ما عندي ما نخسر. شارك في القناة وفعل الجرس. شكرا.